السلام عليكم. في هذه الحصه ان شاء الله غنحاول ندير معكم واحد التذكير بواحد الخاصيه. تصنتو خاصيتي هاي لتكن اف داله قابله للاشتقاق على مجال اي. متفقين؟ هاي الخاصيه الاولى. اذا كانت اف بريم تنعدم على اي، يعني على المجال اي، يعني بهذا المفهوم لكل اكس كينتمي اي عندي اف بريم دو اكس كتساوي صفر، فإن اف ثابتة على اي، يعني كتبقى كونستونت ما كتبدلش. متفقين؟ دابا الثانية اش قالك؟ إذا كانت اف بريم فهمتو ليا موجبة قطعا، يعني ستريكتومون بوزيتيف على اي. تبقوا معايا في هاد الملحوظة اللي غنقول لكم دابا. قالك يمكن للدالة اف بريم ان تنعدم في عدد منتهي من النقط. يمكن للدالة اف بريم ان تنعدم في واحد العدد منتهي من النقط. وكاين اللي كيقولها بطريقة أخرى، وكاين اللي كيقول يمكن للدالة اف بريم أن تنعدم في عدد محدد من النقط. ركزوا معايا دابا نترجم لكم فرونسي. اف بريم لا فونكسيون اف بريم peut être s'annuler d'un nombre fini de points. صافي ديال الترجمة تاعها. كاين اللي كيقول يمكن للدالة اف بريم ان تنعدم في عدد منتهي من النقط، ولا يمكن للدالة اف بريم ان تنعدم في عدد محدد من النقط، عدد محددين. متفقين؟ دابا نترجم لكم فرونسي اش كتعني. اف بريم peut être s'annuler dans un nombre fini de points. صافي متفقين؟ دابا اش كنقولوا ملي كتكون عندنا إذا الوغ اف تزايدية قطعا على اي. نفس القضية إذا كانت اف سالبة اف بريم سالبة قطعا على اي، بين قوسين يمكن للدالة اف بريم ان تنعدم في عدد منتهي من النقط، اولا كيقول يمكن للدالة اف بريم ان تنعدم في عدد محدد من النقط. متفقين؟ هاي انا نكتبها لكم بين قوسين راه هي اللي كامله. كنقولوا اذا اف تناقصيه قطعا على اي، متفقين؟ دابا غنحاول ندوز لكم بعض الامثله. تصنتوا غنحاول دابا نعطيكم واحد الامثله على هذا. غنحاول بصح الصبر باش نعطيكم بعض الامثله على قبيل هادشي. تصنتوا دابا المثال الاول غنحاول ناخدوه. عطاك اف بريم دو اكس كتساوي 3 اكس أس 5 ناقص 10 اكس أس 3 زائد 15 اكس زائد 1. سؤال قالك ادرس تغيرات الدالة. باش دير تغيرات الدالة خصك تشقها، ياك؟ قبل ما تشقها تكتب لدينا اف
دالة حدودية يعني فونكسيون بولينوم، إذن فهي قابلة للاشتقاق على R، ومنه متفقين f بريم دو x اش كتساوي 3 x أس 5 ناقص 10 x أس 3 زائد 15 x زائد 1 بريم. اش كتساوي؟ دابا هنا هادي بحال قلتي عندك f زائد g الكل بريم، هي f بريم زائد g بريم، يعني غتشق كل وحده بوحدها. اش غتساوي هادي؟ غنحاول نشق كل حاجه بوحدها كي قلت لكم. 3 x أس 5 بريم ناقص 10 x أس 3 بريم زائد 15 x بريم زائد 1 بريم. دابا نتوما كتعرفوا واحد القاعده، ا اكس بريم راه هي ا، و الفا اف الكل بريم راه هي الفا اف بريم. هاد العدد كيخرج من الاشتقاق. بحال دابا هنا عندي 3 اكس أس 5، 3 نخرجو اش غتولي؟ غتولي 3 اكس أس 5 بريم ناقص 10 اكس أس 3 بريم زائد 15 زائد 0 بقى شقا حتى واحد هو 0. 15 اكس هي 15. طبق القاعدة ديال ا اكس بريم هي ا. دابا غنطبق القاعدة ديال اكس على بويسونس ان هي ان اكس على بويسونس ان موان زان. اش غادي تساوي؟ هي 3 في 5 اكس أس 5 ناقص 1 هي أس 4، ديما الأس كنقص منه 1 ناقص 10 فاش 3 اكس أس 3 ناقص 1 هي أس 2 زائد 15. 3 في 5 هي 15 اكس أس 4 ناقص 10 في 3 30 اكس أس 2 زائد 15. صلاندي متفقين؟ دابا نمسح هاد التصبر باش نحاول نكمل لكم هنا الحساب. دابا هاد 15 اف بريم دو اكس غتساوي 15 اكس أس 4 ها هي ناقص 30 شحال فيها من 15؟ اجي نضرب 15 في 2 2 في 5 10 غادي تروح تاخد بواحد 2 في 1 2 زائد 1 3 هي 30 يعني 15 في 2 هاي 15 في 2 اكس أس 2 زائد 15. باش تعمل دابا 15 اذا هادي شحال غتعطينا؟ 15 عامل اكس أس 4 ناقص 2 اكس أس 2 هاد 15 نضرب حداها في 1 يعني زائد 1 صلاني. يعني هادي شحال غتعطيك؟ تصنتو لي 15 عامل. ديما حاول تفكر في المتطابقات الهامه لي زيدونتيتي غوماركابل. اكس أس 4 شحال فيها؟ اكس او كاري الكل او كاري ناقص 2 اكس او كاري زائد 1 بحال. دابا ركزوا معايا دابا مزيان. دابا تبعوا معايا. ها اكس او كاري اكس او كاري الا اعتبرتي اكس او كاري كامله هي ا. ا كاينه هنا ا كاينه هنا ياك. ا او كاري ا او كاري ماشي او كاري كاينه لداخل. اكس او كاري كامله هي ا. ا او كاري ناقص 2 ا. اش خاصك؟ اش كتكون حدا المتطابقه الهامه؟ انا نكتبها لكم. كتكون ا او كاري زائد 2 ا بي زائد بي او كاري. كتكون حدا ا كتكون بي. باش غتعرف بي غتشوف بي او كاري عندك واحد تاني. هاد واحد راه هي واحد او كاري. يعني اش ناقصك حدا هادي وهادي؟ ناقصني واحد خصني نبينو. يعني اش غتساوي 15 عامل اكس او كاري الكل او كاري ناقص 2 اكس او كاري في 1 زائد اكس زائد 1 او كاري. هاي بانت لي هادي شحال؟ هي ا زائد بي، ولكن انا عندي هنا الناقص. يعني ناقص ندير هنا الناقص يعني ا ناقص بي الكل او كاري. شوفوا عندي هنا الناقص
يعني خص تكون هنا الناقص. واش كانت هنا زايد كان غيكون هنا الزائد. فاهمين فهادي ولا لا؟ عندي الناقص هنا الناقص. متفقين؟ الوغ هادي شحال غتساوي؟ 15 عامل هادي كاملة شحال؟ هي إكس كاري ناقص واحد الكل أو كاري. دابا هادي كي كتبان ليكم كبر من الصفر، لحقاش عندك أو كاري موجبو 15 أو كاري ديما كيحيد لك الناقص. متفقين؟ واش يقدر يكون كيساوي صفر؟ يقدر يكون كيساوي صفر. فينا نقط باش تعرف دوك النقط. عوض إكس بالنقط. واحد إلا عوضنا بواحد، واحد ناقص واحد هي زيرو. هاي إكس غتكون واحد، وعوض إكس بناقص واحد. ناقص واحد أو كار شحال؟ هي واحد. واحد ناقص واحد هي زيرو. ألو وكاينة إكس كتساوي ناقص واحد. كاين جوج نقاط هما لقيناهم. باش تلقاهم نتا إلا مكنتش فاهم، إلا مكنتش هكا باغي تلقاهم، حل المعادلة اف دو إكس كتساوي صفر، اف بريم دو إكس كتساوي صفر. كيفاش؟ زعما كاين غتلقى الأعداد اللي كتنعدم فيها اف بريم، أعداد اللي كتحسبهم ب اف بريم دو إكس وكتلقاهم صفر. يعني باغي تلقى تسونطلي غتقلب على الأعداد التي تنعدم فيها اف بريم دو إكس، الأعداد التي تنعدم فيها اف بريم دو إكس، وغتعوض اف بريم دو إكس تعوضها بهادي. يعني غتعطيك 15 عامل إكس كاري ناقص واحد الكل أو كاري تساوي زيرو. 15 ضرب كيولي قسمة، يعني إكس أو كاري ناقص واحد الكل أو كاري غيساوي صفر مقسوم على 15 وهي صفر، ياك؟ إذا إكس ناقص واحد إكس كاري ناقص واحد اش غيساوي؟ بغينا نحيدو الأو كاري يجي يدير زيرو اللي هو زيرو، ياك؟ ألوغ إكس أو كاري غيساوي هو واحد. ولكن قبل هاد ماشي متطابقة ها مع فاكم هاد، حقاش كاين شي واحد كيدير إكس أو كاري كتساوي واحد وكيدير إكس كتساوي واحد أو إكس كتساوي ناقص واحد، وكاين شي واحد هادي كيحولها شكل متطابقة هامة. اش كيدير فيها؟ كيدير إكس ناقص واحد عاد إكس زائد واحد كتساوي زيرو. علاش؟ هادي إكس أو كاري ناقص واحد أو كاري، وانتوما حافظين المتطابقات لها من الدرجة الثالثة، المتطابقات لها من الدرجة الثانية حتى الثالثة اللي قريتو في السابع إعدادي والثامنة والتاسعة. أو كاري ناقص بي أو كاري، حقاش واحد أو كاري ناقص بي من زائد. هادي شحال؟ هادي شحال عطينا؟ غنحاول نكمل لكم هنا. عطينا إكس ناقص واحد تساوي صفر أو إكس زائد واحد تساوي زيرو، ياك؟ اش عطينا؟ إكس تساوي إما واحد أو إكس غادي تساوي ناقص واحد. ها هما الحلول، واحد وناقص واحد. كيف قلت لكم يعني تقدر كتنعدم هنا، يعني تقدر اف بريم تكون كتنعدم في واحد وفي ناقص واحد. هادشي درت أو تساوي. متفقين؟ هاد النقط هادو النقط هادو هما اللي قلت لكم بين قوسين يمكن للدالة اف بريم أن تنعدم في عدد منتهي من النقط. بحال دابا هاي كتنعدم في واحد وفي ناقص واحد، وخا كتبقى تزايدية. فاهمين؟ كتبقى تزايدية قطعا. ملي ساليتي غدير، ملي ساليتي دابا غدير أكبر أو تساوي بحال هكا غدير، وغدير في الآخر. إذن اف دالة تزايدية قطعا على المجال ار، على ار حقاش حنا خدامين في ار. متفقين؟ هادي الملحوظة اللي قلت لكم قبيلة، هادي الملحوظة تقدر تساوي صفر هادي، حقاش قلت لكم ملحوظة قلت لكم هاديك التعريف قبيلة، قلت لكم هاديك بين قوسين. ملحوظة اللي درت بين قوسين اش كتب؟ يمكن للدالة اف بريم أن تنعدم في عدد منتهي من النقط. ها هما العدد المنتهي من النقط اللي كتنعدم فيهم هو واحد وناقص واحد، يعني هنا كتنعدم فقط في واحد وفي ناقص واحد. متفقين؟ دابا غنحاول ندوز لكم واحد المثال آخر. نمسح السبورة باش نحاول نكتب لكم واحد المثال آخر. عطيتكم في هذا المثال اف دو إكس تساوي واحد على 7 إكس أس 7 ناقص جوج على 5 إكس أس 5 زائد واحد على 3 إكس أس 3. متفقين؟ ركزوا معايا.
دابا حنا خدامين هنا، ركزوا معايا. دابا نتوما هادي مثلا قلت لك انا دروس ليا دراسة تغيرات الدالات، يلاه كي غديرو؟ غتشق اف بريم دو اكس هكا تساوي، ولكن قبل ما تشق غتقول لدينا اف دو اكس اف دالة حدودية، إذن فهي قابلة للاشتقاق على R. ومنه غادي تشتق اف بريم دو اكس كتساوي، تقدر دير لكل اكس ابارتيان ا ار، عندك اف بريم دو اكس كتساوي اف بريم دو اكس كتساوي 1/7 اكس أس 7 ناقص 2/5 اكس أس 5 زائد 1/3 اكس أس 3 اكس أس 3 بريم. دابا شحال كتساوي دابا؟ غنطبق قاعدة ديال اف زائد جي الكل بريم، هي اف بريم زائد جي بريم، يعني غنشتق كل دالة بوحدها. اش كتعطيني هادي؟ 1/7 اكس أس 7 بريم ناقص 2/5 اكس أس 5 بريم، ياك، زائد 1/3 اكس أس 3 بريم. دابا هادي عندي واحد القاعدة الفا اف الكل بريم هي الفا اف بريم، يعني هاد العدد كيخرج من الاشتقاق. متفقين؟ اش غتولي؟ 1/7 اكس أس 7 بريم ناقص 2/5 اكس أس 5 بريم زائد 1/3 اكس أس 3 بريم. متفقين؟ دابا واحد القاعدة أخرى نكتبها لكم، هاي اكس على بويسونس ان بريم تاعها هي ان اكس على بويسونس ان موان زد. دابا هادي اش تولي؟ هاي كتساوي 1/7 الشقة تاع هادي 7 اكس أس 7 ناقص 1 هي 6، ديما الأس كنقص منه 1 ناقص 2/5 5 اكس أس 4 زائد 1/3 3 اكس أس 2. متفقين؟ دابا غنحاول نصح الصبر باش نحاول نكمل لكم هنا. اش غادي تساوي هادي؟ اف بريم دو اكس غادي تساوي 7 غتختزل مع 7 اكس أس 6 ناقص 5 غتختزل مع 5 2 اكس أس 4 زائد اكس او كار، لحقاش 3 غتختزل مع 3. باش غنعمل اكس او كار غادا تساوي اكس او كاري عامل شنو تبقى في بلاصه اكس أس 6 غتبقى اكس أس 4. عرفتي علاش؟ لحقاش دابا ملي كتجمع اش كتولي؟ اكس أس 2 في اكس أس 4. ملي كتنشط هاي اكس أس 2 في اكس أس 4 كتولي عندك هي اكس أس 2 زائد 4 هي اكس أس 6 اللي هي ملي كتجر كتحاول تزيد. الوغ الثاني اش عامل باكس او كاري؟ هاد الاس نقص منه اكس، فهمتي؟ ولا دير واحد القضيه اكس أس 6 ضربتي في اكس او كاري قسم على اكس او كاري، القيوه عندك ا أس ان على ا أس ام هي ا أس ان ناقص ام. متفقين؟ يعني ليش غتولي اكس أس 6 ناقص 2 هي اكس أس 4. فاهمين؟ هاي اكس أس 4 ناقص 2 اكس او كار. علاش؟ شدينا هاد اكس أس 4 نفس القضية درنا، عملتي اكس او كاري شد هاد اكس أس 4 قسم على اكس او كاري وطبق على القواعد، هي تولي اكس أس 4 ناقص 2 هي اكس او كاري صافي. هاي اكس او كاري زائد 1 لحقاش هنا مخبي واحد الواحد. متفقين؟ اش غادي تساوي هاد؟ غتولي تساوي اكس او كاري هاد اكس 4 هي اكس او كاري الكل او كاري ناقص 2 اكس او كاري زائد 1 صاد. دابا شوفوا معايا دابا مزيان، دابا اعتبرنا هادي ا ياك كاينه هنا ولا لا؟ كاينه. اش ناقص هاد بي؟ غتشوف المتطابقه الهامه ا او كاري زائد 2 ا بي زائد بي او كاري، عندي ناقص ها الناقص ياك. الا اعتبرت اي اكس او كاري
خاصها تكون هنا. هاي كاين هنا سيدي. اش ناقصني بي؟ بي منين غنجيبها؟ من الجزء الاخر كاينه بي او كاري. هاد واحد راه هي واحد او كاري، يعني هادي اش غتولي؟ اكس او كاري عامل اكس او كاري الكل او كاري ناقص 2 اكس او كاري في واحد زائد واحد او كاري. هادي اش غتولي؟ اكس او كاري عامل، هادي ماشي متطابقة هامة، هادي شحال؟ هي ناقص ب الكل او كاري، وهادي تاهي شحال؟ هي اكس او كاري ناقص واحد الكل او كاري. هادي اكبر من صفر. واش كتساوي صفر؟ جرب الا بغيت تاكد. نعوضو اكس بصفر، صفر في هادي هي صفر، يعني كتساوي صفر. فاش كتساوي امتى كتساوي صفر؟ في النقط صفر و ناقص واحد والواحد. كاين شي واحد غيقول لي منين جبتيها باش عرفتيها؟ حل سيدي المعادله اف بريم دو اكس كتساوي صفر. اش غادا تعطيك؟ اكس او كاري عامل اكس او كاري ناقص واحد تساوي صفر. هنا كاينه او، الحلول راه او بيناتهم متفقين، يعني بشحال؟ يعني اكس او كاري غتساوي صفر او اكس او كاري ناقص واحد غتساوي صفر. متفقين، يعني اكس تتساوي صفر او هذه متطابقة هامة. اكس ناقص واحد عامل اكس زائد واحد. المهم انا نحاول نكتبها لكم هنا. هاي اكس ناقص واحد عامل اكس زائد واحد تتساوي صفر او اكس تتساوي صفر اللي هي هاد الاولى. متفقين، يعني اكس تتساوي صفر او اكس ناقص واحد تتساوي صفر او اكس زائد واحد تتساوي صفر. راه باينه المعادله كيفاش غتحلها. غدير اما هادي تساوي صفر او هادي تساوي صفر، يعني اش غتعطيك؟ اما اكس غتساوي صفر او اكس غتساوي واحد او اكس غتساوي ناقص واحد. هما الحلول. عاود جرب صفر في هادي كامله هي صفر، عوض اكس بواحد، واحد او كاري ناقص واحد هي صفر في هاد العدد صفر، ناقص واحد او كاري هي واحد، ناقص واحد صفر في هاد العدد هو صفر، يعني ممكن ان يساوي صفر. فاش؟ في هاد النقط هادو. هادي القاعده اللي قلنا هويله، اللي قلت لكم بين قوسين يمكن للداله اف بي ان تنعدم في عدد منتهي من النقط. هاهم متفقين. اذا واخا هكاك واخا كتنعدم في عدد منتهي من النقط، في هاد الحاله الداله كتبقى تزايديه على ا. دابا غنحاول ندوز لكم واحد التمرين تطبيقي. تصنتوا نمسح السبوره باش نحاول ندوز لكم واحد التمرين تطبيقي. داك التمرين التطبيقي عاطينك فيه الداله اف دو اكس كتساوي، عاطيك لكل اكس كينتمي لمجال 0 بي سور 2 اف دو اكس كتساوي، شوف لكم اكس طونجونت او كاري تاع اكس موان طونجونت اكس بلس اكس. السؤال الاول قلت اعطيه جدول التغيرات. الدالة. السؤال الثاني قالك استنتج إشارة اف. صنتو دابا باش تعطيه جدول التغيرات ديالها اش خاصك دير؟ خاصك تشتق اف. متفق اش غتقول؟ خاصك تشتق اف. متفقين. اذا اش غتقول؟ لدينا اكس يؤول الاكس هاي هي دالة حدودية، اذا فهي قابلة للاشتقاق على R، وبالخصوص على 0 بي سور 2. صافي. دابا غندوز الطونجونت. بقات لي دابا الطونجونت ولدينا اكس يؤول الطونجونت او كاري تاع اكس. هذه الطونجونت دالة قابلة للاشتقاق. علاش؟
على ار محرومة من بي سور دو بلس كابي. وعندك بي سور دو هادي معقوفة، وعندك بي سور دو خارجة، غنديرو بالخصوص على زيرو بي سور دو. لحقاش هاد المجال درنا هذا متفقين. هادي كجداء الضرب غتقول وكجداء دالتين قابلتين للاشتقاق على المجال صفر بي سور دو، فإن إكس يؤول الإكس طونجونت أو كاري تاع إكس دالة قابلة للاشتقاق على هذا المجال زيرو بي سور دو. صلع عندي متفقين. دابا غنحاول ندوز الطونجونت إكس. أنا وصلت لي متفقين، وقلت عندي إكس قابل للاشتقاق، يعني ديت كارتها. شنو نقول؟ ولدينا إكس يؤول طونجونت إكس دالة قابلة للاشتقاق علاش؟ على ار محرومة من بي سور دو بلس كابي، وبالخصوص على زيرو بي سور دو. صلاندي غنحاول نمسح السبورة باش نحاول نكمل لكم هنا. دابا اش غتقولو؟ دابا شوفو معايا مزيان، دابا ركزو معايا. دابا قلنا اكس دالة قابلة للاشتقاق متفقين، وهذه قابلة للاشتقاق وهذه هي قابلة للاشتقاق. اش غتقول دابا؟ وكمجموع وفرق وكمجموع ثلاث دوال، يعني ولا غتقول نيشان. قول إذن اف دالة قابلة للاشتقاق على زيرو بي سور دو. صافي صلاني متفقين. وغنحاول نمسح السبورة. كي اللي غيقول وكمجموع وفرق ثلاث دوال قابلة للاشتقاق على المجال زيرو بي سور دو، فإن اف دالة قابلة على المجال زيرو بي سور دو. صافي دابا غنديرو منه ونبدا نشتق. اف بريم دو اش كتساوي اف بريم دو اكس. اش كتساوي؟ اكس طونجونت او كاري تاع اكس ناقص طونجونت اكس زائد اكس بريم. غنحاول نمسح هاد السبورة باش نحاول نكمل لكم هنا الاشتقاق. هادي بريم، هادي الكل بريم دي طونجونت. دابا هادي غنحاول نطبق على القاعدة ديال اف زائد جي الكل بريم هي اف بريم زائد جي بريم. يعني نشتق كلها دالة بوحدها، يعني غتولي اف بريم دو اش كتساوي اكس طونجونت او كاري تاع اكس بريم ناقص طونجونت اكس بريم زائد اكس بريم. الشقاق تاع اكس هو واحد، الشقاق تاع طونجونت معروف. هادي عندك دالة في دالة او في. الشقاق تاع او فوا في بريم شحال؟ هي او بريم في في زائد او في بريم. هاي صلع طبقو هنا. اش غتولي؟ هي اكس بريم او راه هي اكس و في راه هي طونجونت او كاري. طونجونت او كاري تاع اكس زائد اكس طونجونت او كاري تاع اكس الكل بريم صلع بي ناقص شقاق تاع الطونجونت كنعرفوه هو واحد زائد طونجونت او كاري تاع اكس. خاصكم تكونوا حافظينه، ولا هو واحد على كوس او كاري تاع اكس زائد واحد. متفقين. دابا اكس شحال الشقاق تاع اكس؟ هو واحد، وواحد في هادي يعني بلاص اكس بريم غندير واحد، وواحد في هادي راه هي ما تاثرش ليا. اش غتعطيني دابا؟
هي طونجونت او كاري تاع اكس زائد اكس. دابا هادي طونجونت او كاري راه هي بحال هكا، راه هي طونجونت اكس الكل او كاري الكل بريم. باش نسهل لكم فيك بحال كي كتقول هي اف اس ان الكل بريم. هادي شحال في القاعده؟ ان اف بريم اف اس ان ناقص واحد. كتبتها لكم في حصص خاصكم تكونوا حفظتوها مطبقان. هادي بريم اش كتعطينا؟ هادي ان راه هي جوج. دابا هادي بحال كتقول هادي راه هي طونجونت اكس الكل او كاري الكل بريم بحال هكا. ان راه هي جوج، جوج فاش طونجونت اكس بريم طونجونت اكس ناقص هنا ناقص عامل لواحد زائد طونجونت اكس هي نشرب الناقص ناقص واحد ناقص طونجونت او كاري تاع اكس زائد واحد. اش غتعطيني؟ طونجونت او كاري تاع اكس زائد جوج اكس هي جوج اكس طونجونت اكس بريم هي واحد زائد طونجونت اكس طونجونت او كاري تاع اكس. ولكن عافاكم عندك نساو لي الاقواس. طونجونت اكس واحد غيتختزل مع واحد، شوف واحد غيتختزل مع واحد بقات ناقص واحد زائد واحد ناقص طونجونت او كاري تاع اكس. هادي او كاري. دابا طونجونت او كاري مع طونجونت او كاري غتختزل اش غتبقى جوج اكس طونجونت اكس عامل لي واحد زائد طونجونت او كاري تاع اكس. سلايم هادشي اللي غتبقى متفقين. هادي اللي غتبقى متفقين. دابا نخليو اف بريم هادشي اللي خرجت لينا هي هادي نخليو هاي متفقين. دابا ركزوا معايا دابا في النتيجه اللي بقات لنا هي دابا اش عندنا اكس كينتمي من هاد المجال هذا متفقين. يعني اكس كيدير موجب عندي اكس اسيدي كبر من زيرو. انا عرفناه غندير لدينا سمحوا لي لدينا غنبداو بهذا واحد زائد طونجونت او كاري تاع اكس كيدير كبر من زيرو لحقاش طونجونت او كاري كبر من زيرو. واحد زدت عليه طونجونت او كاري كبر من زيرو. شي حاجه ديما او كاري كبر من زيرو ديما موجبه. و اكس اكبر من الصفر لحقاش اكس كينتمي من هذا المجال هذا متفقين. ومنه طونجونت اكس كي غيكون كبر من اش؟ طونجونت زيرو اللي هو زيرو. دخلت على الاطراف دخلت طونجونت متفقين. عندي كلشي موجب اذا غتولي اثنان عامل غتولي اثنان اكس طونجونت اكس عامل لي واحد زائد طونجونت او كاري تاع اكس اكبر من الصفر. ومنه تصنتو ليا اكس واش كتساوي صفر عندي المجال داخل كتساوي. اذا طونجونت اكس غتساوي صفر يعني هادي في هادي غتكون كتساوي صفر لحقاش اكس اللي عوضتها بصفر اش غتجي؟ صفر في هادي هي صفر غتكون اكبر من او تساوي صفر. الوغ اف بريم كي غتكون اكبر من او تساوي صفر. واش كتعني هادي؟ اذا اف كي ندير دالة تزايدية قطعا على المجال صفر بي سور دو. دابا غندير الطابلو جدول الاشاره جدول التغير صنتو ملي حسبنا اف بريم ودرسنا الاشاره تاعها غندرسو اشاره تاع اف بريم ماشي اشاره اف. دابا غندير جدول ها اكس ها اف بريم دو اكس كي ندير خرجتنا موجب هاي بلوس المجال اللي خدامين فيه زيرو بي سور دو. هاي هنا غندير الداله كي داير تزايديه. هنا اف دو اكس. هنا شنو غندير؟ عندي المجال مغلق هنا يعني غندير اف دو زيرو صورة زيرو وغنحسب زيرو في الطونجونت زيرو او كاري. هاي نحسبها قدامكم اف دو زيرو طونجونت
او كاري تاع زيرو. طونجونت او كاري تاع زيرو هي طونجونت زيرو الكل او كاري ناقص طونجونت زيرو ناقص زيرو. طونجونت زيرو راه هي زيرو. عقلوا لي طونجونت زيرو ديما هي زيرو. علاش؟ لحقاش طونجونت زيرو طونجونت اكس كيساوي سينيس اكس على كوس اكس. انا نشرح لكم الآن. الوغ طونجونت زيرو غيولي سينيس زيرو على كوس زيرو. ولا درنا الدائرة المثلثية فين جا الزيرو؟ ها هو الزيرو. إلا سقطت على المحور ديال السينيس غتجيك زيرو، يعني زيرو وكوس زيرو اللي هو هاد الزيرو هذا كوس. ها هو المحور ديال الكوس وهذا ها هو المحور ديال السينيس، لأن المرة الأولى سقطنا على المحور تاع السينيس والمرة الثانية هو جا في المحور ديال الكوس. هذا اش كيمثل لك؟ هذا شو واحد دائرة مثلثية شحال؟ واحد. إذا زيرو على واحد هو زيرو. صلاني شوف هاد الزيرو هذا في كاين هنا محور كوس ياك؟ هو في محور الكوس. بما انه في محور الكوس هاد اش كيمثل لك؟ هذا شو تاع الدائرة المثلثية اللي هو واحد بحال هكا غادي يقول. متفقين. غنحاول نحيدو زيرو غتعطيك طونجونت زيرو. قلنا زيرو اذا غنعطيك في النتيجة زيرو. بلاصة اف دو زيرو غنحط زيرو. صلا عندك. دابا غنحاول ندوز نحسب الليميت. عندي مجال حلول. اذا ملي يكون عندك مجال حلول خاص ضروري تحسب الليميت اوبليغاتوار، يعني ضروري غتحسب الليميت ياك. لما اكس يؤول بي سور دو اش بليس ولا موان. شوف في المجال هنا بي سور دو اش معرف على اليسار، يعني بي سور دو موان تاع اف دو اكس اش غادي تساوي هي الليميت اكس كتؤول بي سور دو موان تاع. غنحاول نحيد السؤال الاول بعدا كاين تاع اكس طونجونت او كاري تاع اكس ناقص طونجونت اكس زائد اكس. دابا غنعوض طونجونت بي سور دو. عوض طونجونت بي سور دو راه غير معرف. نتوما كلشي كتعرفوا بلي طونجونت بي سور دو ميمكنش تحسبها في كالكول. الوغ اش غدير؟ غنوريكم الطريقه اللي غديروا. تصنتو غنوريكم الطريقه اللي غديروا. كاينش طريقات. تصنتو لي الطريقه الاولى غنديروا ليميت ها ياك لما اكس يؤول بي سور دو موان تاع طونجونت اكس اش غتساوي؟ هي الليميت ياك لما اكس تؤول بي سور دو موان طونجونت شحال؟ هو السينيس على الكوسينيس اكس ياك. دابا غنعوض سينيس بي سور دو شحال؟ إلا جي للدائرة المثلثية راسمها هادي بي سور دو. شحال السين تاعها؟ هادي اش كتمثل لك؟ شتو واحد تاع الدائرة المثلثية اللي هو واحد، يعني واحد كوس بي سور دو. هاد بي سور دو غتسقط على المحور ديال الكوس اش غادي؟ زيرو. واحد على زيرو. اش قلت لك؟ واحد على زيرو ملي كتكون النتيجة واحد على زيرو خاصك تعرف الزيرو واش غيكون زيرو موان ولا زيرو بلوس. قلتها لكم ديك النهاريات اجي معرفناش حنا اجي نتيستيو. دابا نعاود نرسم لكم الدائرة المثلثية. هاي منحة الدائرة المثلثية، منحى الموجب تاع الدائرة المثلثية هو هذا وهذا. بلاتي سمحوا لي غنرسم لكم هنا باين. هاي هنا لتحت بلاتي. غنحاول تسمحوا لي نحيد بعدا كاين هاد الطابلو نصغرو. هنا كاينه بي سور دو. هاي الدائرة المثلثية. منحى الدائرة المثلثية هو هذا المنحى الموجب وهذا المنحى السالب. بي سور دو فين جاتني؟ بلاتي غنحاول نهبط شوية باش نحاول نطراسي بي سور دو. هاي بي سور دو فين جات؟ ها المنحى الموجب هنا وها المنحى السالب هنا. إذا بي سور دو بليس فين غتجي؟ هنا. لقاش المنحى الموجب غادي هنا. هادي بي سور دو بليس و بي سور دو موان هنا. لقاش المنحى السالب. دابا عندك على اليسار تاع بي سور دو كوس كي ندير؟ ها هو سقط على المحور ديال الكوس موجب. اذا غتكون زيرو بلوس اللي هي بلوس لافين. لو كنت خدام في موان بي سور دو فين هي موان بي سور دو بلوس؟ فين هي؟ هاي شوف ديما تبع المنحى تاع الدوران. هاي موان بي سور دو بلوس هي هادي وهذا موان بي سور دو موان. هاد المنحى صلاني. متفقين.
هذه الطريقة الأولى. دابا ندوزو للطريقة الثانية. تعطيني بليس لانفيني في الطريقة الأولى ياك. دابا تصنتو ليا في الطريقة الثانية. دابا تصنتو أنا رسم لكم دابا المنحنى تاع الطونجون. تصنتو دابا عافاكم عقلوا لي على الطابلو لحقاش غنمسحو ترجع ليه ترجعوا ليه غنمسحو ترجعوا ليه. شوف المنحنى تاع الطونجون كيف كيكون بحال هكا كتكون هنا موان بيس سير دو وهنا بيس سير دو كتكون بحال هكا بحال كيف كيكون. هادو كيكونوا مقاربات بحال هكا. هادي بيس سير دو حتى هنا كتكون واحد النقطة هنا. علاش؟ لحقاش طونجون دالة دورية متفقين. هادي كاملة كتبقى تعاود تاهي بحال هكا بحال هكا كتبقى تعاود من التحت بحال هكا بحال كيبقى يتعاود كيبقى يتكرر بطريقة دورية لحقاش طونجون دالة دورية متفقين. هادي تا هي غتعاود تتكرر غتعاود تعاود. نحاول نعاود نرسموها هنا هاي بحال هكا. دابا هادي تا هي غتعاود تتكرر هاي بحال هكا نفس الشكل كيبقى يعاود يتكرر بحال هكا بلاتي. بحال هكا نفس الشكل غيبقى يتعاود متفقين. دابا حنا اش بغينا ليميت تاع الطونجون عندما اكس يؤول بيس سور دو مو. شوف فين بيس سور دو هاي فين كاينه بيس سور دو مو. هاي بيس سور دو مو هي لاكوب ديال الطونجون. فين كيطلع فين غادي طالعت بليس لانفيني. الوغ ليميت تاع طونجون اكس عندما اكس يؤول بيس سور دو مو كتساوي بليس لانفيني صلاني لحقاش طالع عند بليس لانفيني ماشي هذا. الا قالك دابا بيس سور دو بليس شوف بيس سور دو بليس غادي نازل اذا كتساوي موان لانفيني. متفقين. دابا غنحاول نرسم الطابلو جدول التغيرات اللي قلت لكم بحال هكا. كاين تما اكس اف بريم دو اكس اف دو اكس ياك. كانت هنا موجبه هنا تزايديه بحال هكا. هنا بيس سور دو هنا زيرو غادا طالعه حتى بليس لانفين. هاي حسبناه لقينا بليس لانفين قوي متفقين. لحقاش دابا من الزيرو ميمكنش يطلع بليس ميمكنش يطلع هاد موان لانفيني. تخيل معايا من الزيرو غيبقى غادي يطلع حتى لهاد موان لانفيني ميمكنش. متفقين. ركزوا معايا دابا ملي رسمنا جدول التغيرات اش قالك السؤال الثاني قالك ادرس اشارة اف. استنتج اشارة اف. متفقين. اشنو غنقولو من خلال غنمسح هاد الصبور باش نحاول نكتب لكم هنا. غنقولو من خلال جدول تغيرات ياك. نلاحظ من خلال جدول التغيرات الدالة اف نلاحظ ان لكل اكس ينتمي للمجال 0 بي سور 2 محلول اف دو اكس. كي غتكون شوفوا معايا اف دو اكس واش فوق الصفر ولا تحت الصفر. شوف فوق الصفر يعني اف دو اكس اكبر من الصفر. متفقين. واش كتساوي طبيعتها كتساوي صفر. متفقين. واحد الملحوظه غنضيفها لكم من خلال جدول التغيرات كيبان لكم الصفر كيبان لنا غاديروا نلاحظ ان العدد الصفر هو القيمه الدنيا للداله اف على المجال 0 بي سور 2.